أهلا بيكم في الحلقة الثالثة اللي بنشرح ونلخص فيها واحد من أهم الكتب في عالم التصميم Grid Systems in Graphic Design by Joseph Muller. I'm your host عز حجاج من قناة فات جرافيكس، ويلا بينا. عشان تقدر تحدد التايب اريا بتاعتك صح، في بعض الأسئلة اللي جوزيف مولر بيقول لنا لازم نسألها نفسنا. 1. هل التايب اريا بتاعتك هتبقى كولوم 1، 2 أو أكتر؟ مع مراعاة ان كل ما عدد الكولومز ما يزيد كل ما حجم الفونت بتاعك لازم يصغر، وكل ما التوتال اريا اللي انت بتاخدها عشان تصمم عليها او تكتب عليها كل ما بتقل، لان بيبقى فيه مسافات فارغة ما بين الكولومز وبعضيها. 2. ايه نوع المعلومة اللي الكتاب بينقلها؟ هل هي رواية ومش هيبقى فيه اي صور خالص؟ هل هي مثلا مجلة علمية أو غيرها وهيبقى فيه كلام وفيه صور؟ هل هيبقى فيه فوت نوتس؟ الفوت نوتس بالمناسبة هي الكلام الصغير اللي بيتكتب تحت المحتوى علشان يشرح جزئية معينة منه. 3. لو هتدمج illustrations أو صور مع التكست، إيه كمية illustrations والصور هتستخدمها؟ هل هتستخدم صور قليلة ولا كتير؟ 4. حجم الصور اللي أنت هتستخدمها والمساحة اللي هتاخدها في الصفحة، هل ناوي تحط صور صغيرة ولا ناوي تحط صورة مثلا تاخد حجم نص الصفحة بتاعتك؟ برضو اسأل نفسك هل التايب اريا المفروض تاخد أكبر مساحة ممكنة، بمعنى انك تعمل صفحة المارجنز فيها صغيرة علشان تطبع اقل عدد صفح ممكن وتوفر التكاليف؟ هل المارجنز بتاعتك هتسيبها فاضية ولا هتحط فيها فيجوال اليمنتس؟ دي اسئلة لو قعدت فكرت وتمعنت فيها قبل بداية التصميم، بدل من مجرد انك تبدأ تصميم على اي مساحة موجودة قدامك وخلاص، هيؤدي لتحسين التصميم النهائي بتاعك وتسهيل عملية التصميم عليك. نيكست هنتكلم عن الجريد والكولومز بقى والتفاصيل بتاعتها بشكل اكبر. الجريد عشان تتعمل ما ينفعش تبقى كولومز بس كده، الجريدز عشان تتعمل لازم الكولومز تتقسم لفيلدز. الفيلدز ديت هي نتيجة التقاطع ما بين الكولومز الرئيسية والروز الأفقية. الفيلدز دي لازم الكونتنت بتاعها يبقى الايند عليها بالظبط، يعني مثلا اعلى حته بالظبط في التكست تبقى نايمه على اللاين بتاع الفيلد زي ما انت شايف قدامك كده، واوطى جزئيه في الكتابه اللي تحت خالص تبقى برضو ثابته على الفيلد لاين من تحت زي كده. ونفس الكلام طبعا بينطبق على الصور وضعها في الفيلدز، وتقدر انك تدمج كذا فيلدز مع بعض. يعني مش لازم الصوره بتاعتك او البادي اوف تكست بتاعك ياخد فيلد واحد بس، ممكن الصوره بتاعتك تاخد 3 فيلدز جنب بعض او 3 فيلدز بالطول وغيره. طيب ازاي تعمل جريد اوليه مناسبه؟ اول حاجه هتحدد التايب اريا بتاعتك، هتضيف 2 كولومز او اكتر فيهم، هتقسم الكولومز دي افقيا ل3 او 4 فيلدز او اكتر، هتحدد مقاس الفونت اللي هتستخدمه في الجريد، وهتحدد الليدنج بتاعك، وبعد كده هتشوف الفيلد بتاعك يقدر ياخد كام لاين تكست بالظبط. غالبا هتلاقي ان في كسر والتكست بدايته او نهايته مش هتقف على اللاين بتاع الفيلد بتاعك بالظبط، وقتها هتغير حجم الفيلد سنه صغيره علشان اللاين بتاع التكست يقف عليه بالظبط، او ممكن تغير حجم الليدنج سنه صغيره علشان يقف على اللاين بتاع الفيلد بالظبط. دلوقتي هتحتاج انك تعمل جاتر. الجاتر هو المساحه الفاصله ما بين الفيلدز وبعضيها. جاتر بتعمله على مقاس لاين او 2 لاينز من التكست بتاعك. مثلا لو التكست بتاعك حجمه 12 بوينت ومعمول له ليدنج 2، وقتها الجاتر بتاعك هيبقى جمع الاتنين مع بعض، 12 زائد 2 14. ده كده حجم الجاتر بتاعك. وبالمناسبه في حاجه ممكن بعض الناس تتلخبط فيها، يقول لك يعني ايه ليدنج 2؟ لو انت مثلا جربت تعمل ليدنج 2 لفونت 12 بوينت زي ما قلنا دلوقتي على الإليستريتور او الفوتوشوب، هتلاقي ان اللاينز دخلت في بعضيها. ده لان الليدنج دلوقتي مختلف عن زمان. زمان كان الليدنج عباره عن قطعه حديديه معموله من معدن الليد، عشان كده اسمه ليدنج، بتتحط ما بين قطع حديديه اللي بتكون الكلمات او الحروف بتاعت السطر عشان لما تيجي تطبع. فكان وقتها التكست بتاعك ممكن يبقى حجمه 12 بوينت والليدنج تحته حجمه 2 بوينت. انما دلوقتي الليدنج ما بيتحسبش كده، الليدنج بيتحسب من بدايه السطر بتاع الكلام اللي فوقيه. يعني ببساطه كل اللي انت محتاج تعرفه ان عندنا دلوقتي لو التكست 12 بوينت، الليدنج بتاعه علشان يبقى زي 2 زمان يبقى الليدنج لازم يبقى 14، اللي هو حجم التكست بلس 2. الليدنج اللي كان زمان اسمه 4 دلوقتي بقى حجم التكست بتاعك بلس 4. يعني لو التكست بتاعك حجمه 20، عشان تعمل ليدنج اللي هو زمان 4 دلوقتي هيبقى 20 بلس 4 يبقى 24. فالنقطة دي ممكن تبقى بتلخبط شوية، بس ده كان فرق ما بين زمان لما اخترعوا الليتر بريس الأول مرة طبعا والبرامج الحديثة اللي احنا بنستخدمها دلوقتي. غلطة شائعة بتحصل لما حد يجي يحط صورة في الجريد ويعوز يكتب كابشن تحت الصورة. الغلطة دي ان هم بيجوا يكتبوا الكابشن ده في الجتر اللي تحت الفيلد. ده غلطة طبعا كبيرة جدا، والصح انك تقصر حجم الصورة بتاعتك بحيث انها متبقاش واخدة الفيلد كامل، وتحط تحت الصورة التكست بتاعك بنفس الشكل ده كده.
ببساطه ستايل مولر في الجريد ان هو عمل وحده جديده، ولا نقيس بقى بالسنتيمتر ولا باي حاجه تانية. الوحده بتاعته هي اللاين. لو التكست بتاعك 10 بوينتس والليدنج بتاعك 2 بوينتس، يبقى كده اللاين بتاعك حجمه 12 بوينتس، وديت بقى تاخد ال 12 بوينتس وتقيس عليها كل حاجه في التصميم بتاعك. يعني التايب اريا بتاعتك كامله من فوق لتحت لازم يبقى عدد معين من اللاينز بدون كسر. يعني 10 لاينز تمام، بس 10.5 لاينز لا، كده التصميم بتاعك محتاج يتظبط. الفيلدز بتاعتك تبقى عباره عن عدد معين من اللاينز بدون كسر. نفس الكلام بينطبق على الجتر بتاعك والصور بتاعتك لما تيجي تحطها في الفيلدز. الجتر زي ما قلنا من شويه مثلا بيبقى حجمه ما بين يا اما لاين يا اما 2 لاينز. لما تبدا تظبط بقى التفاصيل الصغيره دي هتلاقي مثلا ان اللاين بتاعك 12 بوينت زي ما قلنا، 10 بوينت للتكست و2 بوينتس للليدنج. لما تظبط الفيلد هتلاقي ان الفيلد بتاعك بالظبط 48 بوينت، يعني واخد 4 لاينز بالظبط. الفيلد ده يتحط فيه صوره 48 بوينت في الطول، يعني طولها 4 لاينز بالظبط. وبعدها بتفصل ما بين الصوره دي والصوره اللي بعدها او التكست اللي هيتحط بعدها بمساحه جتر، والجتر زي ما قلنا بيبقى حجمه مساحه يا اما لاين واحد يا اما 2 لاينز. ودي هنا بعض الامثله للشكل اللي هينتج معاك لما تظبط الجريد بتاعتك. التصميم شكله يونيفورم وشكله قوي وثابت، رغم ان حرفيا مفيش اي حاجه خالص في التصميم غير صور متوزعه والتكست بتاعك. بيبدأ جوزيف مولر في الكتاب دلوقتي انه يشرح بعض الامثله لاستخدامات الجريدز. طبعا بيشرح انواع الجريدز اللي بتستخدم كتير، لان هو لو عايز يتكلم على كل الجريدز اللي وجدت في التاريخ الكتاب دوت مش هيخلص. وبدأ بانه يتكلم عن ال8 فيلدز جريد على مقاس ورقه A4. ال8 فيلد جريد مناسبه لحاجات زي الفلايرز والبروشورز والاعلانات، تميز بانها بسيطه وسهله الاستخدام. رغم انها 8 فيلدز فقط، بس في اوبشنز كتيره جدا لتوزيع الصور في التصميم، عن طريق دمج 2 فيلدز او اكتر لانتاج مساحه جديده للصوره بتاعتك. وفي الجريد دي في 8 احجام مختلفه ممكن عملها عن طريق دمج الفيلدز زي ما انتم شايفين في الصوره دي كده. بس مش معنى بساطتها ان اي حد يقدر يستخدمها، بحيث ان المصمم لو ما عندوش سنس في الكومبوزيشن مش هيقدر يستخدمها صح، وتوزيعه للصور والبادي اوف تكست بتاعه والهيدلاينز مش هيبقى مظبوط. معنا برضو ال20 فيلد جريد. الجريد دي مولر حط عنها في الكتاب 40 مثال عن استخدامها. من مميزات الجريد دي ان فيه 20 فورمات للصور او 20 مقاس للصور، بحيث ان كل لاين احمر من دول بيعبر عن فورمات تقدر تستخدمه. 8 فيلد جريد كان فيها 8 فورماتس بس للصور، بس هنا معاك 20. ال20 فيلد جريد عندها كميه كبيره جدا من الاحتمالات لللاي اوت كومبوزيشن، وفي حرفيا احتمالات او possibilities لا نهائيه تكفي اي حد باي نوع تصميم ان هو يقدر يظبط الحاجه اللي هو عايزها على الجريد دي. بعض الامثله معانا هنا. مثال رقم 1 دي الجريد بتاعتنا ذات نفسها. مثال رقم 2 بدا يعمل تايب اريا واحده فقط مع وجود مسافات علشان يحط الهيدلاينز في النص. فيجر نمبر 3 او فيجر رقم 3 حط الهيدلاين فوق، في النص بادي اوف تكست واخد الاربع كولومز كاملين بالعرض، وبعد كده في الاخر تحت قسمها تاني البادي اوف تكست بتاعه وتقسم تاني الاربع كولومز. مثال رقم 4 استخدمها علشان يعمل 2 كولومز. مثال رقم 5 عمل 3 كولومز وكولوم لوحده. وزي ما انتم شايفين احتمالات كتيرة جدا ملهاش أول من آخر. لو جينا بصينا على الاحتمالات اللي بعدها لتوزيع الصور هنلاقي زي ما فعلا بيقول في 20 طريقة مختلفة ممكن توزع بيها الصورة. في مثلا مثال رقم 2 عندك صورة واخدة عرض كامل، في صورة تحتها اللي هي حرف الكي واخدة فيلد واحد بس، الصورتين اللي تحتهم واخدين كل واحدة فيها 3 فيلدز. مثال رقم 6 اختلف تماما عن مثال رقم 2، بدل ما الصور كانت واخدة الفيلدز بالعرض بقت واخدة فيلدز بالطول. ده كان الفيديو الثالث من كتابنا المهم جدا جريد سيستمز. لو استفدت من الفيديو عايز تدعمني اعمل لايك وسبسكرايب. اتمنى يكون الفيديو عجبكم وبس كده.